هانتوما الحباب ديالي، ها. السلام عليكم. وجيمات الصحة. المهم. أهلا بنت عمي، كي دايرة؟ بنيتي شي ستاد لبواجه الا خبطي عليا. لا ما سدوش، راه كانت مكالمه وشتك كتصوني كنت كنهضر. بيهم كنلبس لبواج وبيهم كندير داير ال live أختي، وبيهم واه. الجلالب. الحمد لله، حمدتك يا ربي وشكرا. نعم، لا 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 لا، سمعيني، بلاتي خليني نسالي ال live ونهضر انا وياك. نعيمه سمعي، الله يرضي عليك بنت عمي، دابا عندي ال live، خليني نهضر انا وياك. انا حطيت ال partage على ال live اللي كان حاط عليا الناس اللي كانوا كيضربوا فيا، ما حطيتوش عليك. لا لا، ما سبكش، اللي حطيت فيها انا ما سبكش. وانا مازال اللايفات مازال عند اختي. شو ما الهضره هاد. شكرا لكم الاحباب، تحياتي لكم جميعا. هضر عليا في هذيك ال live هي. ما هضرش عليها، انا قلت لك حطيت تيهضر عليا كيسبني، فين انا حطيت عليه كيسبها؟ ما تيسبهاش. لا، وانا سيدي بقيت دايره معاه ال live دابا يا ولا كيقول لي انا نمسخ نصدي. لا لا، قلت له علاش دايره معاك؟ ما خصنيش تدخل في هذه المسائل هذه، هذه مسائل كتخصني اختي نعيمه. انا ما حطيتوش كيسبك، انا تنقولها في ال live والجمهور عارف. انا حطيت سهيل انه كان تيهضر على الموضوع ديال الطول البارح اللي الناس كانوا كيتامروا عليه وكيضحكوا علينا. ما سبك، ما تفرجت في ال live كامل، انا ما سبك ما خطا فيك. انا لو يسبك ما نحطوش، انا كاع اللي غيضرب فيك وتقول لي نحطو حشومه عليا كاع، ما نقدش نحط شي واحد كيضرب فيك ابدا. ومن.